نعمل اليوم وصفة المافن بالبيض. وصفة جدا سهلة، واكيد رح ترغب اولادنا يحبوا ياكلوا بيض، خاصة انه رح نعملها على شكل مافن. لنعمل المافن البيض تشبه اللي هي بتشبه فكرة العجة، رح نجيب بيض. طبعا كمية البيض حسب ما نحنا بدنا نعمل الكمية. انا هون عملت جبت بيضتين. بدنا كمان اي نوع خضار عندكم اياه. انا هون حطيت بقدونس، فيكم تحطوا كزبرة، فيكم تحطوا شبت، فيكم تحطوا حتى سبانخ، هندبة، اي نوع خضرة، او حتى كرات وكرافس كمان. بس انا عملتها بطريقة كتير بسيطة لحتى اذا الاشخاص ما عندهم كل هالخضار فيكم تنقوا اي نوع خضرة متوفر عندكم. حتى فيكم تحطوا فليفلة وبندورة، كل شي متاح، ما مشكلة. انا هون رح احط بقدونس، وعندي هون شوية جبنة قشقوان أو أي نوع جبنة بتسوح، بدنا هيك شوي صغيرة حسب طبعا كمية البيض. وعندي هون بصلة مفرومة. طبعا نوع البصل فيكم تحطوا بصل أخضر أو بصل أحمر أو حتى بصل الموف اللي بيقولوا له البصل الهندي، ما في أي مشكلة. وطبعا للنكهة هون عندي ملح، وعندي بابريكا، وعندي قرفة، وعندي فلفل أسود حلو. هلا هيدول هن المكونات لنعمل هالمافن اللي بالبيض. خلينا نشوف طريقة التحضير سوا. اول شي عنا بدنا نحرك البيض شوي صغيرة لحتى يبطل عنا عيون، من دون ما نضيف له اي شي. هلا بس بنحرك لحتى يصير عنا بهيدا الشكل عفوا. من بعدها بنضيف عليهم البهارات، وطبعا برجع بقولكم البهارات حسب الرغبة، فيكم تزيدوا وتنقصوا قد ما انتم بتحبوا، ما في اي مشكلة. وبنرجع بنحرك كتير منيح. يعني فيكم حتى ما تحطوا لا بابريكا ولا فلفل اسود، فيكم تحطوا حار بدل البابريكا. يلي ما بحب الفليفل الحلو اللي بحب الحار، ما في اي مشكلة. هلا هذا الخليط صار عنا جاهز، رح نشيل هاي على جنب. كل اللي رح نعمله رح نضيف البقدونس، منضيف شوي ومنحرك مشان ما يطلعوا عنا كتار. منحرك اظن هيك بزيادة، يعني هي القصة على النظر، فما تعتلوا هم ابدا تحددوا كمية معينة. رح نضيف بصل انا هون فارمة بصلة صغيرة عشان عندي بس هون بيضتين فبزيادة. طبعا اللي ما بحب البصل ما في اي مشكلة ما يحط. اخر شي، وطبعا كمان بحب شير هون لشغلة انه فيكم تحطوا اصلا تركي، لحم مدخن، اي نوع انتو بتحبوه كمان لتزيد النكهة. هلا بضيف الجبنة وبرجع بحرك. شايفين هالخليط قديه طالع بشهي، وبتشبه فكرة العجة بس بشكل جديد، ولحتى يفتح نفس ولادنا على الاكل، وبنفس الوقت لحتى ياكلوا بيض، لان في كتير ولاد ما بيحبوا البيض. هلا هيدا الخليط صار عنا جاهز. هلا رح نجيب قالب المافن لحتى نشوف كيف رح نحط هيدا الخليط سوا. من بعد ما جبنا قالب المافن مثل ما شايفين، وحطيت بقلبه الوراق يلي بنحطهم لما نكون عم نعمل مافن. طبعا هيدول انا حطيتهم عشان الاشخاص يلي ما ضامنين القالب اللي عندهم اذا رح يلزق او لا، ومشان ما يعني نحطها للبيض وبعدين لما نجي نشيلها بده يطلع منظرها ما حلو. فانا هيك بقدمهم بطريقة مرتبة. بس طبعا اللي ما عنده هدول الورق في بكل بساطة انه يدهن زيت، بس يدهن كتير منيح عشان يضمن انه ما رح يلزقه. هلا كل اللي علي اعمله انه رح جيب كمية من هالمفن وحطهم بهالشكل.
طبعا فيكن تحطوا قد ما بدكم، فيكن تحطوا نصها. هلا انا هون اكيد ما رح يكفوا كل الكمية لانه عاملة بس بيضتين، فرح اعمل كمية قد ما بتساع. شايفين قديه دليناها جبنة؟ هيدا كلياته رح يعطي نكهة غير شكل. طلعوا معنا 4 على القد. تمام، حتى هيدي طالعة فيها كتير، فينا نحط هون. يعني ما في اي مشكلة، فيكم تتحكموا بالموضوع مثل ما بدكم. هلا هولي مثل ما شايفين صاروا جاهزين يفوتوا معنا على الفرن. رح نحطهم بالفرن على درجة حرارة 180. بس طبعا الفرن بده يكون حامي من قبل ما نحطهم. بدنا نحميه على درجة 180 ونحطهم لمدة 20 دقيقة، ومن بعدها بنشوف كيف رح نقدمهم سوا. لا، من بعد ما طلعناهم من الفرن، طبعا مثل ما بتعرفوا قديه الوصفة سهلة وصحية كمان. اذا لاحظتوا ما حطينا ولا نقطة زيت فيها، وشايفين كيف طلعوا معنا. انا بس ظهرتهم من الفرن هبطوا نتفة، طبيعي هيدا الشي عشان هيدا بالنهاية بيض. هلا حشيلهم قدامكم علشان بس تأكدوا كيف شكلها رح يكون. بس هي سخنة كتير. طيب شيلهم. شايفين شكلها كيف طلع بشهي؟ وحتى اصلا رح يستحلوا ولادنا ياكلوا هالنوع من المافن. يعني بس تقولوا مافن لاولاد الصغار بيركضوا ركض، كيف اذا كانوا بهذا الشكل. والريحة ما بخبركن قديه الريحة طالعة بتشهي. هلا كل اللي رح اعمله رح انطرهم بس شوي لحتى يهدوا عشان مثل النار. واكيد الكمية فيكم تعملوا قد ما انتم بتحبوا مثل ما قلنا قبل. هيك بتكون وصفتنا لليوم خلصت. مافن البيض على طريقتي الخاصة، وعملناها بطريقة صحية ولا نقطة زيت، وكمان رح يحبوها الكبار والصغار. انا بشوفكن بوصفة بعد اطيب، بس يا ريت اذا بعد ما اشتركتوا بالقناة تشتركوا وتفعلوا الجرس، ويا ريت تعملوا شير لاصحابكم، خاصة يلي عم تعملوا انت وياهن حمية غذائية. وانا بشوفكن بوصفة بعد اطيب واطيب. ميرسي.